باش نبداو une animation تاع زعما باش ينقز. Donc باش نبداو، donc هذا point départ. Donc باش نشوف ال frame 5. ساعة قبل كل شيء باش نعمل une clé. Ça y est، عندنا clé في الراس، نقول لكم نعمل clé في الراس. Donc c'est bon، عندنا. Donc باش نشوف ال frame 6، contrôle Z، حركت السيق par. Voilà، frame 6، ونسيليكسيوني ال centre تاع ال bipède، خاطر نبداو بيه هو. ولو هو نجمو نحركوهم séparément كيما نجمو ب les axes هنايا، ال centre تاع ال bipède نحركهم زوز en même temps. ريتو؟ دقيقة برك. خاطر محطوط نتحرك sur place هنايا، donc باش نديزاكتيفيها هذايا، تو نشوفوها من بعد هذايا شنو تعمل. قاعد بيت ولا نجمو نخليوها باهي، ميساج خليها، c'est pas grave. باهي، donc نجمو نحركو، اما قبل كل شيء، قبل ما نحرك ال centre تاع ال bipède، خاطر انا جيت في ال frame 6، باش نعاود نسيليكسيوني les deux chevilles هذوما وباش نعاود لهم planted key. باهي، donc توا نعاود نسيليكسيوني ال centre تاع ال bipède كي نكليكي على واحد منهم هذوما. Donc ريتو على خاطر حتى هذا تو شوفوها من بعد. Attends، ديزاكتيفيها توا juste pour les besoins. هاك توا c'est bon، هاي voilà، تو نوريه لكم هذيك شنو تعمل بعد هذاك. C'est bon توا، donc نعاود نرجعو هكاكا. Donc في ال 6 باش يطبس هكا ويقدم قدام شوية. هكا en même temps باش نسيليكسيوني توا spine الأولانية هذه اللي تبدا من غير chiffre فيها، من بعد فما spine 1 و 2 و 3. Donc نعملو rotate وحنا عندنا هذايا coché، نطبس. Il faut لازمكم نخممو، معناها كان واحد يحضر روحو باش ياخد détente باش ينقز، فهمت؟ نعاود نسيليكسيوني فيها برشا خدمة، نعاود نزيدو نعملو يهبط، نجمو même temps ال cheville تزلق شوية منها هكا، نعمل rotate هكا، وهذايا ركبة. Bon خليها هكاك خاطر حاطين ال planted key، ما نجمو عنا on est un peu limité في ال mouvement، mais c'est normal. Sinon نجمو نحطو sliding key هذايا، mais تو pour l'instant باهي نجم نحطو sliding key، نجمو نردوها sliding key باش هكا نجمو on peut se permettre شوية manœuvre. Contrôle Z معناها هكا، ونعملو زعما كل زلقة صغيرة كلي هكا، وهذايا زادا نعملو لها sliding key هكا هكا، voilà. دقيقة برك نشوفو توا ال mouvement، لا plutôt تاع كيفاش ماذا بيا ساق واحدة برك، الزوز ظهرت شوية débile الحكاية. باهي donc نرجعو هذاك كما كان، نجمو حتى نعملو له planted key، voilà خير هكا. باهي هكا نقعدو on s'assure chaque fois وين نجيو في frame باش نعملو l'animation نتاعنا، ال pose نتاعنا، اللي les animations اللي مسينا les bones الكل، معناها اللي حشنا بهم، مش اليدين نحركوهم في ال 6 وال spine في ال 7، فوق الكلهم يتعاملوا في ال 6 بنظام، ولا الكلهم في ال 10 ولا selon شنو تحبوا تعملوا animation. بس اليد par exemple توا نجم اكلي نعملو rotate هكا ونحركو هكا، وزاد حتى ال poignet المرفق وشنو هكا نجيبو هكا. و bien sûr هنا باش نعاودو نسيليكسيونيو. هذوك من 4 صوابع نتاعو نحلوهم هكا، وهذا زاد هكا. ال bones الاخر apparemment استنى، voilà، نريقلو طرف. voilà، نحضر هو شنو كي باش يطبس. faut s'imaginer كي باش يطبس باش يحط يديه على ركيبو باش يشد، باش يزيد يعمل appui. OK، donc يحضر في يدو، يدو تهزت وباش تهبط على الركبه باش تشد. et la même chose لليد هذايا. نجم انا شنو نعمل في ال cas هذايا؟ ندوبل كليكي على كالعادة على ال clavicule، نزيدها باش نحركها شوية، هي بيدا طرف هكا طرف، وباش ندوبل كليكي عليها ريتا، وباش نعمل باش هكا اليد كلها تولي sélectionnée، ونجم حتى نسميوها bras ولا right arm، voilà، ونعملو لها copier و paste منها l'opposé، وذي نبدلوها شوية باش ما نخليوهاش symétrique، نعملو لها move، نقربوها أكثر طرف، نجمو نهزوها أكثر طرف، والصوابع بيدهم اللي ما عندهمش bon lien، أما نجم manuellement position تخيل لي باش نجم نسيليكسيونيهم بسهولة assez، voilà، ونعملو manœuvre هذي contrôle Z على l'axe Z، نزيدو نحلوهم أكثر طرف، نعملو petite variation بين الزوز، فهمتو؟ نزيدو نطلعو في ال poignet، ماذا بينا نخدمو local توا، التحريك زادا كيما في ال rotation. باهي، مازلنا راهو هذا كله على frame واحد، ريتو معناها ونجيو في par exemple في ال 11 هنايا نعاودو نسيليكسيونيو، سنرجع لل 6، الراس يحضر روحو زادا وبيدو باش يهبط طرف، خاطر لازم يوزر لوطا كيف باش ينقز. ال spine استنى contrôle Z، وهنايا يزيد يطبس طرف هكا في ال 6، باهي نجيو في ال 11، وهنا باش يصير كيما l'amortissement، هو هبط بقوة، استنى هنا هبط assez rapidement، وباش يعمل كيما l'amorti، معناها باش نجيو في 3 frames باش يزيد يهبط أكثر طرف، وذاك باش نعملو كيما ال freinage شوية برك، ويزيد يوخر طرف. En même temps je vais en profiter باش نوحل اليدين في الركبة، معناها بعد ما نبلاسيهم bien sûr. نحطو local rotate، نجم نحرك en mode local bien طرف هكا، ودوبل كليكي على ال poignet، ومن بعد نحي ال poignet، معناها ال bone تاع ال poignet نسميوها finger 5 finger left، زعما الصبع نتاع اليدين اليسار، ونعملو rotate شوية هكا، وهذايا ال bone الفوقاني حركة ال poignet، voilà، و la même chose نجم حتى encore une fois ندوبل كليكي على juste هذايا الكتف، du coup اليد كلها sélectionnée الا ال clavicule، و نعملو copier coller، copier هاكا مرة هذه كوبينا اليد هذايا وباش نعملو opposé، donc مشيت على اليد هذه، c'est pas grave اللي جات داخله شويه. On va نحركوها طرف ميسالش، خاطر مانيش symétrique، هذاك المشكل كي تعمل حاجه naturelle على غالب il faut ce qu'il faut. Donc نجمو نطلعو اكثر اليد اكثر طرف، ولا plutôt العكس. اكثر شوية. وهذايا تو باش نزيد نحركها طرف شوية. ترى نشوفو واش عطاها هكا، وهو يزيد يكوربي بال spline نتاعو هكا. Hop، contrôle Z باش ندور هنا، باش نزيد نختار هنايا نهبطو الطرف. Donc تنشوفو اذا يزيد يهبط راسو، خاطر راسو مازلنا ما حركناهش، يزيد يهبط راسو هكا. هذا كله من بعد في ال détente il va créer une dynamique اللي باش تهز راسو يتهز وظهرو يتطلق، on va créer ال dynamique هذيك، فهمت؟ نزيدو نهبطوه اكثر طرف. C'est comme ça راهو l'animation، c'est quelque chose. انا عامل جو معناها ما تقولوش stress لا حتى شيء، au contraire هكا. هنا نجمو نصلحو اليد هذه اللي دخلت شوية، اللي باقي local، باقي ثبتو اللي هي local تخدمو بها. OK، وريت les clés الكل نحطهم في فرد frame قاعد باش هكا من بعد c'est beaucoup c'est plus facile اذا باش نحرك clé من بلاصتها والخدمة منظمة خير. باهي، وتوا باش يعمل détente نتاعو، معناها باش يمشي لازم تكون rapide détente راهي. Donc في ظرف 3 frames، معناها من 11 حتى ل 14 باش نسيليكسيونيو ال centre، وكي باش ينقز باش نعملو كلي يمشي شوية incliné لقدام حتى لهون. ريت خاطر حتى ال planted key، donc الساقين قعدوا يظهروا كأنه هما يدزوا، اللي ما عملتوهاش انتوما كي نقز ساقيه قعدوا هكا في ال position هذه، alors que هما اللي باش يعملوا l'effort يعمل هكا. OK، نجم انا نزيد نطلع فيه اكثر طرف حتى سنت كيف تشوفوا طلع فيه اكثر طرف عليه، ونسيليكسيوني من بعد ال cheville، نخلط ال cheville هكا. OK، وهذا زادا voilà، واليد تتهز في الضربة بال mouvement. Voilà، نريقلو طرف ال bones هنا، هنا problème، فما خدمة صغيرة باش تعمل هنا. OK، ونجمو سا نشوفو منه ندورو ال clavicule بال page up، page up معناه هذايا باش نطلع نختار ال bone تاع ال clavicule وباش ندورو هو بيدو. ما يدورش. Voilà. OK، و même temps باش يطلق ظهرو هكا وباش يهز راسو، هذاك كله باش يزيدك ال dynamique تاع التنجيزة. واليد ندوروها هكا، voilà. OK، ترى نشوفو هكا شعتها. Voilà، باه peut-être ياسر ميلناه quand même، معناها bon باش ننقز القدام، لا ça va. نخلطو عليه اليد الاخرى، معناها y compris ال clavicule، surtout اللي حركناها توا ال clavicule. شنو sélectionné 19 objets منهم، اي voilà clavicule، c'est bon. نعملو copier، و l'opposé، ريتو اليد الاخرى ولات. ونزيدو نطلقو الظهر اكثر حتى من الفوق هكا، والراس اكثر. ايه ده، اه رجلهم اليدين.